السلام عليكم. اليوم الفيديو بحدائق غابات الأمازون، العنوان بغداد، منطقة الغدير، قرب ساحة ميسلون، بإدارة أخوكم أسد. رقم تليفونه موجود، لا تنسونا باللايك والاشتراك. قناة محمد تيفي. راح نشوف شنو موجود. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. غزلان أليفات مال محمية، غزلان أليفات مال محمية ذني. غزلان أليفات مال محمية هذني 3 نثاية وفحل، زوج 30 ورقة، الوحدة ب15 ورقة، زوج 30 ورقة. غزلان جميلات جدا، 3 نثاية وفحل ذني. هذني ايضا ب30 ورقة، نثية وفحل. هذا الفحل وهاي النثية. هذني غزلان نوادر، الزوج شدة و50 ورقة، سعر الزوج شدة و50 ورقة. غزلان من النوادر ذني، أول مرة يطبن للعراق. هذني نثية وفحل، وهذني غير نوعية أيضا نثية وفحل. هذني البجعات زوجهن 1500 دولار، بجعات أليفات ذني مال محمية. هاي السوداء وهاي البيضة، اثنينهن ب 1500 دولار، أليفات مال محمية ذني البجعات. وذني البطات العراقيات ب50,000 نثية وفحل. هذني النعامات نثيتين وفحل، النعامة الاسترالية 45 ورقة. طائر الفلامينغو زوج 300 دولار وبي مجال. طائر الفلامينغو زوج 300 دولار. هذني القرود الواحد ب500 دولار، قرود جميلات جدا، الواحد سعره 500 دولار. كوشن استرالي دجاجتين وديج 175,000. كوشن استرالي. دجاج سلطاني دجاجتين وديج 175,000، الوان حلوه. دجاج البولوني دجاجتين وديج 175,000، والاسعار بيها مجال، مو اسعار نهائيه. دجاجتين وديج 175,000، دجاج بولوني. طاووس ذني مايات كبار، يبدي سعر الزوج من 500 دولار لحد 1000 دولار. شاهدوا سبحان الخالق عز وجل، شاهدوا هذا الفحل كلش حلو. عود هذا ذيله ما كامل، يعني اكو ريشات بذيله مكسرات، اذا يكمل ذيله يصير كلش حلو، يحتاج مساحة كبيرة. هنا يبدي سعر الزوج من 500 دولار لحد 1000 دولار. بي طاووس المشجر، بي طاووس احمر هذا الطفرة، بي الابيض الملكي. بالطاووس الهندي. ذني مخاليف الطواويس، الزوج 400,000، بيهن حباري وبيهن طاووس هندي، بيه الطاووس الحباري والطاووس الهندي. هذني مخاليف، الزوج 400,000. قطط صغار الوحدة 225,000. اليوم امير تعبناه اليوم. منور عمو حبيبي، ابن رسول الذهب ربي يحفظه. الوحدة 225,000، قطط صغار جميلة جدا. قطط صغار جميلة جدا، الوحدة 225,000. الوحدة 175,000، قطط صغار، الوحدة 175,000. هذن الوحدة 100,000، قطط شيرازيات الوحدة 100,000. هذا ب 1200 دولار، كلب البو اوكراني ب 1200 دولار. هذا الهايسكي ب 300 دولار، عيون تك وتك، هذا ب 300 دولار. كلب terrier فرنسي هذا 150,000، هذا 150,000 terrier فرنسي. وهذا ب 300,000 شيزو، هذا ب 300,000 وهذا 150,000. قط سكوتش هذا ب 600 دولار، قط سكوتش بريطاني هذا ب 600 دولار. هذني انباعن سطح بصار وانباعن بالخير والبركة على خذهن. انباعن الزوج على 15,000 بيعة وحدة على المطيار. هذني وياهن زوج زواجل، هذني يطيرن وياهن، بيعة وحدة الزوج على 15,000 انباعن ذني. حمام جميل جدا، هذني 150,000 سوريات، هذني زوجهم 150,000 سوريات ذني. هذني ايضا 150,000. هذني ايضا 150,000. هذني 150,000 شوامل ذني بيضات 150,000. هذني ب 300,000 king ابيض، حمام ال king. هذني ايضا ب 300,000 حمام ال king. حمام هنداوي زوج 50,000، حمام هنداوي اي زوج يعجبكم على 50,000. حمام هنداوي الزوج على 50,000 ذني. هذني سطح كحالي سوريات، بيعة وحدة الزوج على 50,000، وذا تلقيط الزوج على 75,000. كحالي سوريات ذني. طواير حيل. هنداويات اسبانيات ذني مقلوبات، طيره وفحل بيضات مثل ما تشاهدون، ذني 150,000. هنداويات اسبانيات. زوج 40,000 ذني الرواعب، هذني يسموهن رواعب، زوج 40,000. ببغاء نيبالي، هذا فحل وهاي نتيه، وهذا فحل، هذا فحل. ببغاء نيبالي متكلمات الواحد على 600,000. امير حبيبي منور عمو. يا عمو. هذا مزاويج نتيه وفحل؟ نتيه وفحل. هذا نتيه وفحل مزاوجات. عمو حبيبي منور. هذا ببيش هذا؟ هذا ب $1500، مكاو ازرق اصفر. هذا ب $1500، مكاو ازرق اصفر. هذا سعره $1500. شيك على 600,000. در نيبالي، حليفات ذني وبيهن كلام، هذني نتيه وفحل، هذا فك فحل. ببغاء كاسكو افريقي ذني صغار، الواحد على $600. محلقات حلقة ذهبية. كاسكو افريقي الواحد على $600. هذا صغار طينه. انجز golden blue، انجز golden blue، زوج على 75,000. انجز golden blue، زوج على 75,000. طائر الجنة الزوج 135,000. طائر الجنة زوج 135,000. جاوا ألمنيوم زوج 75,000. طائر جاوا ألمنيوم. زوج 40,000. فنجز مونيا زوج 40,000. فنجز مونيا. هذا من النوادر، زوج 40,000. فنجز شيفت الزوج 110، وفنجز golden finch الزوج 120,000. فنجز شيفت الزوج 110، وفنجز golden finch الزوج 120,000. فنجز wax bill الزوج 40,000. فنجز wax bill زوج 40,000. طائر الجاوة البلبلي والأبيض الزوج على 40,000. طائر الجاوة بيه البلبلي وبيه الأبيض. زوج 40,000. بلبل الافريقي الزوج 100,000. بلبل افريقي زوج 100,000. فنجز الأرملة السوداء الزوج 40,000. فنجز الأرملة السوداء زوج 40,000. هذا ب500 دولار. ببغاء راهب هذا من النوادر 500 دولار. Sun conure الزوج 500 دولار. Sun conure ببغاء الشمسي زوج 500 دولار. محلقات حلقة ذهبية. Cockatiel رصاصي زوج 60,000. Cockatiel رصاصي زوج 60,000. Cockatiel بقري انجليزي زوج 150,000. Cockatiel بقري انجليزي زوج 150,000. Rosella زوج 300,000. Rosella زوج 300,000. قنادير خضر الزوج 40,000. غندور أخضر زوج 40,000. مينا وحشية الوحدة ب25,000. طائر المينا وحشية الوحدة ب25,000. الغنادير ذني اكو زوج 40,000، اكو زوج ب50,000، واكو زوج ب75,000، واكو زوج ب100,000 حسب اللون والنوعية. يبدي سعر الزوج من 40,000 لحد 100,000. ببغاء سنغالي زوج 200,000. ببغاء سنغالي زوج 200,000. وحشيات ذني ما تكاثر ما بيهن اليفات. زوج 75,000. حمام هذا الزوج 75,000. حمام زيبرا من النوادر. زوج 75,000. زوج حب مصاصة بالانجليزيات زوج 75,000. زوج حب انجليزيات مصاصة زوج 150,000. طيور حب champion انجليزي زوج 150,000. زوج 150,000. طيور حب champion انجليزي. طيور حب اوروبيات امهات عيون الحمر زوج 75,000. طيور حب اوروبيات امهات عيون الحمر. اوروبيات ذني خشنات مو امهات عيون الحمر العاديات. شوي اشتريت هاي الحيوانات. منورين عمو متابعين قناة محمد TV، شلونكم ذني اشتريتوهن؟ موفقين ان شاء الله حبيبي. حط like اشتراك. بطل هذا بطل حبيبي ربي يحفظكم. زوج 100,000 ذني طيور الحب. زوج 100,000. طائر المينا مخاليف ذني اليفات الوحدة ب40,000. كبار هذني الوحدة ب40,000. زوج 35,000. حمام قمري زوج 35,000. كناريات فوالة على التغريد الواحد على 50,000. أي كناري يعجبكم على 50,000 على التغريد، ألوان حلوة. كناريات ألوان حلوة. أي كناري مع القفص 50,000. حدائق غابات الأمازون. ألوان حلوة ذني كناريات، الكل فحولة. زوج 150,000. درة أفريقي الزوج 150,000. درر أفريقيات. أي زوج يعجبكم على 150,000. أميات ذني. درة هندي الخضر الزوج $200، والألوان الزوج على $400. درة هندي الخضر الزوج $200، والألوان الزوج $400. زوج $400. درة هندي. حمام ملكي الزوج 40,000. حمام ملكي زوج 40,000. أرانب الزوج 20,000. هذني الأرانب الزوج ب20,000. الواحد ب10، الزوج ب20. كلش حلوات الأرانب. أسماك جميلة جدا بحدائق غابات الأمازون. هذني باكو بيرانا زوج على 60,000. زوج على 60,000. زوج 60,000. تيترا ومايات ذني اللون احمر مثل ما تشاهدون. بيت زوج زوج ب10,000. ومايات ذني كبار. على ايش قد عيني؟ زوج 35. قرش فرعوني وحشي زوج 35,000. اسماك الكوبي واسماك الدانيو هذني يسموهن. زوج على ايش قد؟ زوج على 5,000. اسماك الكوبي واسماك الدانيو. اسماك المونو زوج 40,000. اسماك المونو ذني من النوادر، اسماك جميلة جدا قليل منها موجود بالسوق. زوج 40,000. جميع انواع الطيور، الحيوانات، الاسماك، المستلزمات، الطعام بمجال. اسماك الببغاء 15,000. زوج 15,000. اسماك الببغاء زوج 15,000. catfish 30,000. زوج 30,000. catfish او سمكة القط خشنان ذني زوج 30,000. اسماك القورامي الرئوي بيت زوج 35. زوج 35,000. اميات كبار. اسماك القورامي. قرش البينو. هذا من 20,000 عندنا لحد 50,000 على قياسه. يبدي سعر الزوج من 20,000 لحد 50,000. احجام موجودة وقياسات، بناعم بخشن، شو تريدون موجود. قرش البينو بعيون الحمر، قرش مسالم واليف. هذا اسماك الببغاء زوج 35,000. عندهم جميع انواع الاسماك. هذني الزوج 35,000. سمكة ال flower شلون سعرها؟ 75. هاي ب 75,000 سمكة ال flower. تكفحل هذا بعد يكبر، وهاي شلون اللي طوبة تصير براسه، لونه كلش حلو. نهايته ايش قد سعر؟ بسيطة بمجال، بمجال، مو سعر نهائي. اسماك ال silver dollar ذني بيت زوج 15، الزوج 15,000 silver dollar. حبيب الغالي 100,000. هذني الزوج 100,000. هذني الزوج 100,000. اوسكار زوج 30,000. اسماك الاوسكار زوج 30,000. هذني الزوج 20,000. قرش خشبي نحله، قرش مسالم واليف، جميل جدا. اسماك ال cichlid الافريقي الزوج 15,000. يتدللون عشاق الاسماك. اسماك الكوي عمالقة ذني الزوج 150,000. الزوج 150,000. هاي هذني الاحواض جاي هيئهن اسد، شاهدوا منظفهن زين. ان شاء الله جاية وجبة مال اسماك. هذني الاحواض المي نظيف وصافي بيهن، شاهدوا. اسماك gold fish هنا يبدي سعر الزوج من 50,000 لحد 150,000. احجام مختلفة والوان حلوة، الكل مايات، صحة ممتازة. اسماك ال gold fish شاهدوا اخواننا الاعزاء، اسماك ال gold fish الوان حلوة. يبدي سعر الزوج من 50,000 لحد 150,000، ومو اسعار نهائية. دي الرباعي بيهن خشنات وبيهن ناعمات، احجامهن متفاوتة، كميات مفتوحة، كميات مفتوحة. ومثل ما قلنا لكم مهيئ الاحواض، جايته وجبة جديدة ان شاء الله هالايام. اسماك الكوي عين ميلي وين ذني؟ من 50 لحد 150. من 50,000 يبدي سعر الزوج لحد 150,000. يبدي سعر الزوج من 50,000 ايضا لحد 150,000 على الحجم، كميات مفتوحة. اسماك الكوي شاهدوا اخواننا الاعزاء، الوان حلوة، بيهن صغار وبيهن كبار. طبعا هاي الصغار اكو الزوج ب 5000، 7000، 6000، ب 10,000.